ابوي احمد زوره الصوت، اخو علي زوره الصوت. استاذ حسام. لا حبيبي، انت ولا اساتذة ولد عمي. فدوه. ليش تقص راس عيونه مفتوحات، ابو فاضل ما يلحق عليك شلون يطبقهن. بويه. لذلك بالحرب يتلمسون الروس من تخطف عليهم خاف قاطعهن. زين وناسك وما عندك عيون، انا عيون عنده ما شفت ناس قبل عباسك وبس ما لقى جفوف، هسه جفوفك بس ماكو عباسك وباقين بس عن قلب راحوا.